بسم الله الرحمن الرحيم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وكلمات الله أقفال علينا وعين الله ناظرة إلينا وبحول الله لا يقدر أحد علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ إن كل نفس لما عليها حافظ لا إله إلا هو الحي القيوم